يفتح تحقيقا مع الأرجنتين. قرر الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا فتح تحقيق رسمي بشأن احتفاليات لاعبين منتخب الأرجنتين عقب فوزهم على إنجلترا بنتيجة 2-1 والتأهل إلى نصف نهائي كأس العالم، وذلك بعد رفع لافتة تحمل رسالة سياسية داخل أرضية الملعب. وجاء القرار بعدما دعت رئاسة الوزراء البريطانية فيفا إلى التحقيق في الواقعة، معتبرة أن رفع لافتة ذات طابع سياسي يخالف اللوائح الدولية. وبعد نهاية المباراة احتفل لاعبو الأرجنتين برفع لافتة كتب عليها جزر فوكلاند الأرجنتينية، كما التقط جيوفاني لوسيليو صورة تذكارية معها ووضعها على أرض الملعب قبل أن يتجمع اللاعبون حولها أثناء الاحتفال. وذكرت صحيفة آس الإسبانية أن فيفا بدأ بالفعل الإجراءات التحقيقية وسيجمع المعلومات ويستمع إلى أقوال الأطراف المعنية تمهيدا لاتخاذ القرار المناسب. وأوضحت الصحيفة أن اللوائح الفيفا تمنع بشكل صريح أي رسالة أو تصرفات ذات دوافع سياسية خاصة خلال بطولة كأس العالم، وهو ما قد يعرض الاتحاد الأرجنتيني لكرة القدم للعقوبة. وبحسب التقرير يدرس فيفا حاليا سيناريوهين للعقوبة: أولا فرض غرامة مالية على الاتحاد الأرجنتيني، ثانيا إيقاف أحد اللاعبين المتورطين لمباراة واحدة، لكن جميع المؤشرات ترجح الاكتفاء بفرض غرامة مالية على الاتحاد الأرجنتيني بدلا من إيقاف اللاعبين، رغم اعتبار لوسيليو أبرز المسؤولين عن وضع اللافتة داخل أرضية الملعب. ومن جانبها أشارت صحيفة ديث لينك تصرفات اللاعبين يتناقض مع تصريحات مدرب الأرجنتين ليونيل سكالوني قبل مواجهة إنجلترا، عندما قال إن اللقاء مجرد مباراة كرة قدم في محاولة لإبعادها عن أي أبعاد سياسية، إلا أن الاحتفالات بعد المباراة حملت رسالة مختلفة. وأضافت الصحيفة أن هناك سوابق مشابهة أبرزها مباراة ودية بين الأرجنتين وسلوفينيا شهدت رفع لافتة تحمل الرسالة نفسها، وانتهت حينها بفرض غرامة مالية، وهو ما يعزز احتمالية تكرار العقوبة نفسها هذه المرة. وبذلك ينتظر الاتحاد الأرجنتيني الإخطار الرسمي من فيفا قبل بدء جلسات الاستماع والاتخاذ القرار النهائي خلال الأيام المقبلة. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. دمتم سالمين.